بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا أنت السميع البصير. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله لا إله إلا أنت اللطيف الخبير. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله الذي في السماء عرشه. سبحان الله الذي في الأرض موطنه. سبحان الذي في البحر سبيله. الله لا إله إلا أنت الملك القدوس. الله لا إله إلا أنت العزيز الجبار. الله لا إله إلا أنت السميع البصير. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الذي في الجنة رحمة. سبحان الذي في القبور قضاء. سبحان الذي رفع السماء. سبحان الذي وزع الأرض. الله لا إله إلا أنت البصير الصادق. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. الله لا إله إلا أنت السميع البصير. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله لا إله إلا أنت اللطيف الخبير. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله الذي في السماء عرشه. سبحان الله الذي في الأرض موطنه. سبحان الذي في البحر سبيله. الله لا إله إلا أنت الملك القدوس. الله لا إله إلا أنت العزيز الجبار. الله لا إله إلا أنت السميع البصير. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الذي في الجنة رحمة. سبحان الذي في القبور قضاء. سبحان الذي رفع السماء. سبحان الذي وزع الأرض.
الله لا إله إلا أنت البصير الصادق. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت. الله لا إله إلا أنت السميع البصير. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله لا إله إلا أنت اللطيف الخبير. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الله الذي في السماء عرشه. سبحان الله الذي في الأرض موطنه. سبحان الذي في البحر سبيله. الله لا إله إلا أنت الملك القدوس. الله لا إله إلا أنت العزيز الجبار. الله لا إله إلا أنت السميع البصير. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. سبحان الذي في الجنة رحمة. سبحان الذي في القبور قضاء. سبحان الذي رفع السماء. سبحان الذي وزع الأرض. الله لا إله إلا أنت البصير الصادق. الله لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم إني أعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاءة نقمتك وجميع سخطك. اللهم إني أسألك من فضلك ورحمتك فإنه لا يملكها إلا أنت.